بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا ولا يزال في بيان معنى لفظ الأمر، وقد قلنا في الدرس السابق إن المعنى الاصطلاحي للفظ الأمر قالوا هو القول المخصوص، والمراد من القول المخصوص هو صيغة افعل. وادعى بعضهم الإجماع على أن الأمر حقيقة في القول المخصوص ومجاز في غيره. وهذا المطلب يرد عليه إشكال ذكرناه في الدرس السابق، حيث قلنا لو كان المراد في الاصطلاح الأصولي من لفظ الأمر هو القول المخصوص وهو صيغة إفعال، للزم أن يكون معنى الأمر معنى اسميا جامدا غير قابل للاشتقاق منه، بينما لفظ الأمر قابل للاشتقاق مهم بالمعنى اللغوي، لا بالمعنى الاصطلاحي الأصولي. فنقول أمر يأمر أمرا، فالظاهر من اشتقاق هذه الأمور من الأمر بالمعنى الاصطلاحي الأصولي أن يكون معنى الأمر قابلا للاشتقاق منه. فإذا فسرناه بالقول المخصوص فلا يقبل الاشتقاق منه، فهذان مطلبان غير منسجمين. من جهة نقول يجوز الاشتقاق، من جهة هو جامد لا يجوز الاشتقاق منه. هذا إشكال أوردناه في الدرس السابق. ثم قلنا فتدبر، وهو رجوع عن الإشكال وجواب للإشكال، أن الاشتقاق في قولنا أمر يأمر أمران هذا ليس بلحاظ المعنى الاصطلاحي، وإنما هو بلحاظ المعنى اللغوي. ولكن المصنف لا يكتفي بهذا الجواب، وكأنه يسلم بالإشكال، ولذلك يحاول تأويل كلماتهم، حيث قالوا لفظ الأمر دال أو حقيقة في القول المخصوص. هم هكذا عبروا. يقول هذا التعبير يسبب مشكلة، فلا بد أن نؤوله ونقول يوجد تقدير في العبارة، فالأمر حقيقة في القول المخصوص، بمعنى الأمر حقيقة في الطلب بالقول المخصوص. فنقدر كلمة الطلب. الأمر حقيقة في من؟ مو في القول المخصوص اللي هو جامد، وإنما حقيقة في الطلب بالقول المخصوص. والطلب معنى حدثي قابل للاشتقاق منه، يقبل الاشتقاق منه. إذن نأول ونقدر كلمة الطلب. سؤال: ما هي علاقة الطلب بالقول المخصوص؟
الجواب: علاقة الدال والمدلول. فالقول المخصوص دال، والمدلول عليه هو الطلب. وقولنا الأمر هو القول المخصوص في الحقيقة ذكر للدال وهو القول المخصوص، وإرادة المدلول وهو الطلب المدلول عليه بالقول المخصوص. فما يراد حقيقة ما هو؟ ما يراد حقيقة هو الطلب اللي هو المدلول، لكن الذي ذكر هو الدال وهو القول المخصوص. نعم، القول المخصوص وهو صيغة افعل إذا استعمل، هذه الصيغة إذا استعملت من قبل العالي إلى الداني فإنها حينئذ ستكون مصداقا للأمر. لكن يا أمر اللي هو بمعنى الطلب، فقول الآمر ادرس اقرأ، هذا القول نفسه ايش راح يصير؟ مصداق المن للأمر، لأنه طلب وسعي نحو المقصود، وهذا السعي نحو المقصود صار ببركة قوله افعل. فصيغة افعل بنفسها في هذه الموارد ستكون مصداقا للأمر الذي هو بمعنى الطلب، سواء كان الطلب المطلق الوجوبي والندبي أو لا الطلب المخصوص وهو الطلب الوجوبي. زين، ما هي النسبة بين الطلب الأمر بمعنى الطلب وبين الصيغة المخصوصة؟ ما هي النسبة بينهما؟ الجواب: النسبة بينهما هي العموم والخصوص من وجه. ليش عموم وخصوص من وجه؟ أما نقطة الافتراق من جهة الأمر فكما لو كان الأمر لا بمعنى الطلب وإنما كان بمعنى الشيء، أو كان بمعنى شنو؟ الشأن مثلا أو الحادثة أو غيرها من المصادق اللي ذكرناها، فحينئذ هو أمر لكنه طلب أو ليس طلب؟ ليس طلب. هل هو صيغة افعل؟ أيضا لا توجد صيغة افعل. زين، ونقطة الافتراق من جهة صيغة افعل لو استعملت الصيغة لا في مقام الطلب بل في مقام التهديد، يقول له اذهب وسترى ماذا أفعل، يعني تهديد، والتهديد طبعا لا يقصد منه الطلب، فلا يصدق عليه شنو؟ أنه أمر بمعنى الطلب، لأنه جاء بالصيغة بداعي التهديد. هاي نقطة الافتراق الثانية. أما نقطة الاجتماع أن يأتي بصيغة افعل، صيغة الأمر القول المخصوص، ويقصد به الطلب من العالي إلى الداني، حينئذ يكون أمرا من جهة ويكون قولا مخصوصا من جهة أخرى، فيجتمعان في هذا المورد. والنتيجة أننا نؤول كلماتهم حينما قالوا لفظ الأمر يدل على القول المخصوص، فنقول يوجد تقدير لفظ الأمر يدل على شنو؟ على الطلب
بدلالة القول المخصوص بالقول المخصوص، وهنا ذكروا الدال وقصدوا المدلول للاتحاد بين الدال والمدلول، ولذلك يجوز استعمال أحدهما مكان الآخر. ونفس صيغة افعل أحيانا تكون مصداقا للآمر، كما لو صدرت من العالي إلى الداني بقصد الطلب. قال: ويمكن، هذا توجيه ورد للإشكال الذي ذكرناه في الدرس السابق، وهذا التوجيه ذكره صاحب الفصول. ويمكن أن يكون مرادهم، مراد من الأصوليين، به، يعني به من به، بوضع الأمر للقول المخصوص. حينما قالوا لفظ الأمر موضوع للقول المخصوص، شنو مرادهم؟ مرادهم هو الطلب بالقول، يعني الطلب المدلول عليه بمن؟ بصيغة افعل، لا نفسه، نفس من؟ لا نفس القول، يعني صيغة عفوا لفظ الأمر ليس موضوعا لنفس القول المخصوص، وإنما موضوع للطلب الذي يتم عن طريق القول. مرادهم به والطلب بالقول لا نفس القول، تعبيرا عنه، عن من؟ عن الطلب، بما يدل عليه وهو القول. فذكروا الدال وأرادوا المدلول. والنتيجة فإذا قدرنا الطلب بعد انت كم، وطلبوا معنى حدثي قابل للاشتقاق منه، فلا يرد الإشكال السابق. نعم، هذا استدراك على قوله مرادهم به هو الطلب بالقول لا نفس القول. يقول أحيانا القول نفسه يكون شنو؟ مصداقا من مصادر الأمر. نعم، القول المخصوص أي صيغة الأمر إذا أراد العالي به، يعني القول المخصوص، أو بها يعني صيغة الأمر، إذا أراد منه الطلب، يعني أولا صدر من العالي وثانيا أريد منه الطلب، حينئذ سيكون مصداقا للأمر، يكون من مصادق الأمر. يا هو اللي يكون من مصادق الأمر، مو الطلب، لا، نفس القول. القول بداع الطلب يكون من مصادق الأمر، لكنه، يعني شنو لكنه؟ يعني هذا القول المخصوص راح يصير مصداق للأمر. يا أمر، الأمر إذا فسرناه بالطلب، فإذا فسر الأمر بالطلب فهذا القول المخصوص هو طلب، لأنه شنو تعريف الطلب؟ سعي نحو المقصود. فقوله افعل نفس الكلام، هذا سعي نحو المقصود أو ليس سعيا؟ سعي نحو المقصود، سيسمى طلبا. لكنه يعني صدق الأمر على هذا القول المخصوص إذا قصد به الطلب، لكنه بما هو طلب، يعني هذا القول المخصوص بما هو طلب يصدق عليه الأمر بمعنى الطلب، لكنه بما هو طلب. زين، يا طلب مو مهم، بما هو طلب مطلق، يعني الشامل للوجوب والندب، أو طلب مخصوص، يعني شنو؟ الوجوب، أو طلب مطلق، يعني شنو طلب مطلق؟ بصيغة فعلية، اسمية، فعل مضارع، فعل أمر، غير ذلك، أو مخصوص إلى آخره، كلها تنطبق هنا، يعني بدون قيد أو شرط، أو مع قيد وشرط. وكيف كان الأمر؟ فالأمر سهل لو ثبت النقل. الآن يرجع المصنف إلى البحث اللغوي،
بعد أن تكلمنا عن البحث الاصطلاحي يرجع لنا إلى المعنى اللغوي. يقول الأمر سهل إذا ثبت النقل. يا نقل، هنا كلمة النقل تفسر بتفسيرين. التفسير الأول هو النقل من المعنى اللغوي إلى المعنى الاصطلاحي، لأن احنا بالمعنى الاصطلاحي قلنا وأما بحسب الاصطلاح فقد نقل الاتفاق على أن لفظ الأمر حقيقة في القول المخصوص، يعني نقل من معناه اللغوي إلى معناه الاصطلاحي، فنقل اللفظ من معنى إلى معنى آخر. هذا التفسير الأول. التفسير الثاني يقول لا، المراد من الناقل الألف واللام هنا عهدية، أي ما نقل من الاتفاق والإجماع على أن المعنى الاصطلاحي للأمر هو القول المقصود. يعني شنو العبارة؟ وأما بحسب الاصطلاح فقد نقل الإجماع. فالنقل هنا شنو؟ مو النقل اللغوي المتعارف وهو نقل كلمة إلى معنى آخر، لا، وإنما نقل الاتفاق، يعني الإجماع المنقول، المقصود به الإجماع المنقول الذي ادعي في بداية المسألة. وكيف كان؟ فالأمر سهل لو ثبت الناقل ولا مشاحة في الاصطلاح، يعني المعنى الاصطلاحي ليس مهما، فسرناه بأنه القول المخصوص أو فسرناه بأنه الطلب بالقول المخصوص، هذا كله ليس مهما، لا مشاحة في الاصطلاح. لماذا ليس مهما؟ لأن الذي يهمنا هو الأمر الوارد في القرآن والسنة، والأمر الوارد في القرآن والسنة ليس بمعناه الاصطلاحي وإنما بمعناه اللغوي، فلا بد أن نحقق المعنى اللغوي. قال وكيف كان؟ فالأمر سهل لو ثبت النقل، يعني من المعنى اللغوي للمعنى المخصوص، أو ثبت نقل الإجماع، ولا مشاحة في الاصطلاح حتى ثبت النقل ما ثبت النقل. الاصطلاح ليس مهما، وإنما المهم بيان ما هو معناه عرفا ولغة. لماذا؟ ليحمل الأمر على هذا المعنى العرفي واللغوي فيما إذا ورد في الكتاب والسنة بلا قرينة. طبعا إذا ورد بقرينة فالمسألة منتهين منها، إذا ورد بلا قرينة فلا بد أن يحمل على معناه اللغوي والعرفي وليس على معناه الاصطلاحي، فلا بد أن نحقق ما هو المعنى اللغوي والعرفي. احنا قلنا في الدرس السابق كم احتمال عندنا؟ قلنا الأمر استعمل في معان 7 وفيه 4 احتمالات: أن يكون اشتراك لفظي، اشتراك معنوي، حقيقة في بعضها ومجاز في الآخر، واشتراك لفظي واشتراك معنوي. والاحتمالات الثلاثة أبطلناها، الأول والثاني والثالث، إذ لا دليل عليها فينحصر الأمر بالرابع. لذلك يقول وقد استعمل الأمر في غير واحد من المعاني، معاني كثيرة استعمل فيها في الكتاب والسنة. زين، إذا استعمل في موارد عديدة فهل هو اشتراك لفظي، اشتراك معنوي، حقيقة أو مجاز؟ لا دليل على ذلك، ولا حجة ولا دليل على أنه يعني استعمال الأمر في الكتاب والسنة على أن الاستعمال على نحو الاشتراك اللفظي، هذا الاحتمال الأول، أو الاشتراك المعنوي، هذا احتمال الثاني، أو الحقيقة والمجاز، وهذا الاحتمال الثالث. لا دليل على أي واحد من هذه الاحتمالات الثلاثة، فهذه الاحتمالات الثلاثة جميعا شنو؟ باطلة. طبعا هنا أشكلوا على عبارة المصنف، قال وقد استعمل في غير واحد من المعاني، بينما قال
سابقا أن استعمال الأمر في هذه المعاني ليس هو استعمال لللفظ في المعنى، بل هذا شنو؟ التباس المفهوم بالمصداق. الآن يعبر باستعمال في معاني عديدة، فالعبارتان غير منسجمتين. إذن هذه الاحتمالات الثلاثة الأولى لا دليل عليها. انقل تقدم في الأمر الثامن والمقدمة الثامنة من المقدمات 13 في تعارض الأحوال، يعني إذا دار الأمر بين الاشتراك اللفظي وبين الحقيقة والمجاز اللي يعبر عنه بتعارض الأحوال، يعني دار الأمر بين اشتراك اللفظي واشتراك معنوي وحقيقة مجاز، تعارض الأحوال. فلماذا لا يمكن أن نرجح هنا بالقرائن التي ذكرناها للترجيح عند تعارض الأحوال؟ مثلا أن نقول المجاز غالب، غلبة المجاز، والظن يلحق الشيء بالأعم الأغلب، فلا نحمله على ماذا؟ على الاشتراك اللفظي أو المعنوي، وإنما نحمله على المجاز. لماذا؟ للغلبة. أو نقدم الاشتراك لأن الاشتراك أوفق بالمراد من المعنى أو أوفق بالواضح، ولا يحتاج إلى قرينة وإلى ما أدري شنو إلى آخره كما في المجاز. طبعا مو ما يحتاج دائما إلى قرينة، وإنما أصل الأوضاع متعددة مباشرة يضع اللفظ لهذا المعنى ووضع اللفظ لهذا المعنى ووضع اللفظ لهذا المعنى، بينما في المجاز هذا اللفظ وضع لمعنى ولم يوضع لغيره، فنقدم الاشتراك أيضا بهذه القرينة. إن قيل كذلك الجواب عنه 3 أجوبة. أولا نناقش في أصل الصغرى. من قال لكم أن المجاز هو الغالب؟ لا نسلم بأن المجاز هو الغالب، ولا نسلم بأن الاشتراك أوفى بالمقصود للواضح. لا نسلم بهذين الأمرين، يعني لا نسلم بالصغرى. هذا أولا. ثانيا لو سلمنا أن المجاز هو الغالب والاشتراك اللفظي أوفى بالمقصود، فهذا ليس بحجة، لا دليل على حجيته، مجرد ترجيحات استحسانية ظنية لا دليل على حجيتها. إذا ناقشنا بالصغرى وناقشنا بالكبرى. ثالثا لو سلمنا تمامية الصغرى وتمامية الكبرى يقع التعارض، من جهة غلبة المجاز ومن جهة الاشتراك اللفظي أيضا مرجح، فيقع التعارض بين ترجيح المجاز والحقيقة من جهة وبين ترجيح الاشتراك اللفظي، فيتعارضان ولا مرجح لأحدهما على الآخر. قال: وما ذكر في الترجيح عند تعارض هذه الأحوال، يا أحوال حقيقة والمجاز والاشتراك، اللي وين ذكر؟ في المقدمة الثامنة في الأمر الثامن. لو سلم هذا الرد الأول، إذن هو غير مسلم، ولم يعارض بمثله، هذا يرد حسب شرحنا، هذا الرد الثالث. الآن يرجع للرد الثاني: فلا دليل على الترجيح به، يعني لا دليل على كونه حجة. لو سلمنا الصغرى وسلمنا الكبرى
لو سلمنا الصغرى فلا دليل على الكبرى، هيك عبر. لو سلمنا الصغرى فلا دليل على الكبرى، وهي حجية الترجيح بهذه المرجحات. زين. بل يقع التعارض بين من وبين، بين الحقيقة والمجاز من جهة، وبين الاشتراك من جهة أخرى. فماذا نفعل حين التعارض؟ الجواب: إن استظهرنا من لفظ الأمر أحد المعنيين فنحن نتبع المعنى الظاهر الذي نستظهره تبعا للسيرة العقلائية، لأن السيرة العقلائية قائمة على العمل بالظهور مهما كان منشأه، سواء كان منشأ الظهور وضعيا أم كان إطلاقيا أم كان انصرافيا، يجب العمل بالظهور. سؤال: هل يوجد ظهور في المقام أو لا يوجد؟ الجواب: نعم. يمكن أن يدعى أن لفظ الأمر ظاهر في الطلب لكثرة استعماله في الطلب، فكثرة الاستعمال سببت أن لفظ الأمر يكون ظاهرا في الطلب. لكن هذا يا ظهور وضعي إطلاقي انصرافي، هذا ظهور انصرافي نشأ من كثرة الاستعمال. إذا استظهرنا هذا المعنى فبها ونعمت. إذا لم نستظهر هذا المعنى وكانت المعاني متساوية فماذا نفعل؟ فلا بد أن نرجع إلى الأصول العملية من البراءة في بعض الموارد، أو الاستصحاب في موارد أخرى، أو أصالة الاشتغال في موارد أخرى، وهكذا نرجع ما يقتضيه الأصل العملي. قال: فلا بد مع التعارض من الرجوع. طبعا التعارض في من؟ مع التعارض بين هذه الوجوه يعني والأحوال. فلا بد مع التعارض من الرجوع إلى الأصل. يا أصل، مو الأصل اللفظي، وإنما الأصل في مقام العمل، يعني الأصل العملي. طبعا انت قيدها. إذا لم نستطع استظهار معنى من هذه المعاني، لذلك هو يقول: نعم، يستدرك على المطلب، نعم لا يرجع إلى الأصل لو علم ظهوره، ظهور من؟ ظهور الأمر في أحد معانيه، وهو شنو؟ كما يقال أنه طلب لكثرة الاستعمال. نعم لو علم ظهور الأمر في أحد معانيه، ولو احتمل أنه شنو؟ هاي الواو وصلية. ولو، حتى لو احتمل أن الظهور كان للسبق من الإطلاق أو للانصراف وليس ظهورا وضعيا، هذا لا يهم، لأن الالتزام بالظهور واجب على نحو الإطلاق. لا نفرق بين ظهور اللفظي وظهور وضعي وظهور إطلاقي وانصرافي، كل ظهور هو حجة. نعم لو علم ظهور الأمر في أحد معانيه فليحمل، يا هو ليحمل الأمر عليه، يعني على ذلك المعنى الظاهر، فليحمل على ذلك المعنى الظاهر وإن كان الأمر ليس موضوعا لذلك المعنى الظاهر، يعني وإن كان الظهور ليس ظهورا وضعيا وإنما هو ظهور انصرافي، لكن مع ذلك يلتزم به. فليحمل الأمر على ذلك المعنى الظاهر حتى وإن لم يعلم أن لفظ الأمر حقيقة في ذلك المعنى وموضوع لذلك المعنى، أي لم يكن الظهور ظهورا وضعيا، وإن لم يعلم أنه حقيقة في ذلك المعنى بالخصوص أو حقيقة فيما يعم هذا المعنى، لا هذا ولا ذاك، مع ذلك نلتزم بالظهور بناء على لزوم الالتزام بما بنى عليه العقلاء. زين، اكو معنى ظاهر لو ماكو؟
كما لا يبعد أن يكون الأمر كذلك. يعني شنو كذلك؟ يعني ظاهرا في المعنى الأول اللي هو الطلب بكثرة الاستعمال، فيكون الظهور ظهورا انصرافيا. إن قلت لا يدل على الواو نقول ما علاقتنا بالواو، نريد أن نفهم معنى الأمر، وهذا المعنى هو المعنى الظاهر يكفينا. كان لكم سؤال؟ يقول لماذا يحمل على هذا؟ لأن ظاهر ما زال ظاهر فيحمل عليه. زين، هذا تمام الكلام في الجهة الأولى. أما الجهة الثانية تتحمل الحر شوية. لأن الجهة الثانية سهلة جدا. الطلب كمقدمة، الطلب إما من العالي إلى الداني، وإما من المساوي إلى المساوي، وإما من الداني إلى العالي. طبعا بالاصطلاح يقولون من العالي إلى الداني هو أمر، ومن المساوي للمساوي التماس، ومن الداني إلى العالي يسمى دعاء. هذا من جهة أخرى. العلو على نوعين، تارة يكون العلو حقيقيا وواقعيا، إما عقلا أو شرعا أو وجودا، كما في الأب بالنسبة إلى ابنه، والسيد بالنسبة إلى عبده، والخالق بالنسبة إلى المخلوق، فهذا علو حقيقي. وتارة العلو يكون علوا ادعائيا ليس واقعيا، هو في الواقع ليس عاليا لكنه يتقمص بقميص العلو. هذا من جهة ثالثة. المراد من الاستعلاء، ما هو المراد من الاستعلاء؟ الجواب: المراد من الاستعلاء هو إظهار العلو، سواء كان في الواقع يوجد علو حقيقي أو كان لا يوجد علو حقيقي، بل يوجد علو ادعائي. فالاستعلاء إظهار العلو، لكن إظهار العلو إما مطابق للواقع وإما مجرد ادعاء. إذا اتضح ذلك نقول المصنف يبحث المطلب في 3 مراحل. في المرحلة الأولى: هل يشترط في الأمر الدال على الطلب كونه صادرا من العالي حقيقة إلى الداني، أو لا يشترط العلو في صدقه؟ الجواب: لدينا 5 أقوال في المسألة. القول الأول، طبعا المصنف لم يشر إلى جميع الأقوال، أشار إلى بعضها. القول الأول: اشتراط العلو الحقيقي في الأمر، وهذا ما ذهب إليه المشهور. القول الثاني: اشتراط الاستعلاء، سواء كان عاليا حقيقة أو لم يكن عاليا حقيقة. نشترط ماذا؟ الاستعلاء فقط. الرأي الثالث: يشترط أحدهما في صدق الأمر على نحو مانعة الخلو، إما العلو الواقعي وإما الاستعلاء، فلا يشترط العلو بذاته ولا الاستعلاء، أي منهما حصل تحقق الأمر. يعني لو حصل العلو الواقعي فقط فالأمر صادق، أو حصل الاستعلاء فقط أيضا الأمر صادق، أي منهما يكفي. هذا يا رأي الثالث. الرأي الرابع: اشتراطهما معا، يعني هم العلو الواقعي وهم الاستعلاء وإظهار العلو. فلو كان عاليا حقيقة ولكنه لم يظهر علوه هذا ليس أمرا، ولو أظهر أمره أو علوه ولكنه ليس عالي حقيقة
هذا أيضا ليس، لا بد من اجتماعهما معا. الرأي الخامس طبعا لم يقل به أحد، وهو عدم اشتراط أي منهما. المصنف قلنا يبحث المسألة 3 مراحل. المرحلة الأولى يقول الظاهر من المتفاهم العرفي واللغوي أنه يشترط في الأمر العلو، كونه صادرا من العالي إلى الداني. زين، هل نشترط الاستعلاء أو لا نشترط الاستعلاء؟ لا، سواء كان مستعليا بأمره أو لم يكن مستعليا بأمره، بل كان متواضعا ولم يظهر علوه. المهم المدار على العلو الواقعي، إذا كان عاليا واقعا فما صدر عنه يعتبر أمرا، سواء أظهر علوه بأمره أو لم يظهر علوه. إذا نشترط العلو الواقعي ولا نشترط الاستعلاء. يعني الرأي الصحيح هو الرأي أو قال. الجهة الثانية في اعتبار العلو في معنى الأمر. الظاهر اعتبار العلو في معنى الأمر، هاي اللي نعتبرها كمرحلة أولى. فلا يكون الطلب من السافل أو المساوي، لا يكون شنو؟ أمرا، لأننا نشترط العلو، يا علو العلو الحقيقي الواقعي. ولو أطلق الأمر عليه، يعني شنو عليه؟ على الطلب من السافل أو المساوي، كان بنحو من العناية والمجاز. أما الإطلاق الحقيقي فهو من العالي حقيقة. هاي كمرحلة أولى. المرحلة الثانية كما أن الظاهر عدم اعتبار الاستعلاء، عدم اعتبار الاستعلاء. يعني شنو عدم اعتبار الاستعلاء؟ يعني المهم صدوره من العالي حقيقة، هل أظهر علوه أو لم يظهر علوه، فيكون الطلب من العالي أمرا، يا عالي الحقيقي، فيكون الطلب من العالي الحقيقي يكون أمرا، ولو كان هذا العالي الحقيقي مستخفضا بجناحه، يعني شنو؟ متواضع ولم يظهر علوه. هسه لحد الآن كم مرحلة بين مرحلتين. خلينا نرجع للمرحلة الأولى. في المرحلة الأولى قلنا يعتبر العلو في معنى الأمر، العلو الحقيقي. زين، هاي اعتبار العلو في معنى الأمر بهذه العبارة أبطلنا يا قول من الأقوال الخمسة. القول الخامس وهو عدم اعتبار أحدهما بعد، والقول الثاني وهو الاكتفاء بمن؟ بالاستعلاء أيضا، أو اشتراط فقط الاستعلاء، هذا أيضا أبطلناه. زين، أما القول الثالث شوي نتوقف عنه. لذلك يقول وأما احتمال اعتبار أحدهما، اللي هذا القول الثالث على نحو مانعة الخلو، يقول فضعيف. ليه ضعيف؟ وذلك لأن العقلاء لا يكتفون في الأمر بالاستعلاء، بل يذمون ويوبخون الآمر الداني الذي يستعلي على غيره ثم يأمره. وهذا دليل على عدم كفاية الاستعلاء في صدق الأمر. فلحد الآن احنا ما دخلنا بالثالث، أن الاستعلاء لا يكفي. هذا رد في الحقيقة للقول الثاني وهو كفاية الاستعلاء. بعبارة أخرى، العقلاء لا يكتفون بالاستعلاء على النحو التعييني كما هو القول الثاني، أو على النحو التخييري كما هو القول الثالث،
لأنه على القول الثاني الاستعلاء أخذ بنفسه على نحو العيني، أما على القول الثالث أخذ على نحو التخييري. قالوا الاستعلاء وصدور الأمر من الداني إلى العالي هذا قبيح ويستحق عليه الذم، إذا لا يكتفى بمن بالاستعلاء. زين، إذا جينا الاحتمال الثالث، لو صدر الاستعلاء من الآمر وهو في الواقع ليس مستعليا، قلنا العقلاء شنو؟ يذمونه ويقولون له لما أمرته، يعني لما أمرت من؟ الأعلى منك. لو صدر الأمر من الولد لأبيه وكان الولد مستعليا، فالعقلاء يذمونه ويقولون له شنو؟ لما أمرته، فيطلقون على ما صدر من الولد بحق أبيه يسمونه أمر، لما أمرته، فالأمر صادق. إذن وين؟ في الاستعلاء، يكفي الاستعلاء. يعني هذا يعتبر دليل على صدق لفظ الأمر في حالة الاستعلاء. يعني مصنف يذكر دليلهم ثم يرد عليه. شنو دليلهم؟ أن الاستعلاء يكفي في صدق الأمر. شلون يكفي في صدق الأمر؟ الدليل على ذلك أن الإنسان الداني لو استعلى على من هو أعلى منه وأمره، فالعقلاء يقولون له لما أمرته. هذا يعني أن ما صدر من الداني في حق العالي عند العقلاء يعتبر أمرا، فيكفي في صدق الأمر مو العلو الواقعي، يكفي الاستعلاء وادعاء العلو. الجواب: المستعلي هنا الذي أمر من هو أعلى منه صدر منه أمران. الأمر الأول هو الاستعلاء، فهو ليس عاليا وإنما ادعى العلو، هذا أولا. ثانيا بعد أن استعلى شنو سوى؟ أمر من هو أعلى منه. وذم العقلاء له بلحاظ الأمر الأول، يعني استعلاء، وليس بلحاظ صدور الأمر منه لمن هو أعلى منه. إن كان الأمر كذلك إذا لماذا أسموه أمرا؟ قالوا له لماذا أمرته، ما قالوا له لماذا استعليت عليه. الجواب: إطلاق لفظ الأمر على هذا الأمر الصادر من الداني هذا لأنه مقتضى الاستعلاء. إذا ادعى الإنسان العلو فمقتضى علوه ولو كان علوا اعتباريا صدق عنوان الأمر على ما يصدر منه. هذا لا يعني أن الاستعلاء يكفي لصدق عنوان الأمر. وبالأخير نذكر دليل واضح جدا أن الإنسان الآمر لو كان مستعليا ولم يكن عاليا في الواقع، فأمره وقوله مثلا اذهب أو تعال أو قم واجلس يصح سلب الأمر عنه أو لا يصح سلب الأمر عنه؟ يعني الابن لو قال لأبيه اذهب، هذا تقدر تشير إليه شو تقول؟ هذا الذي صدر من الداني إلى العالي ليس أمرا، وإذا صح السلب إذن هو ليس موضوعا له وإنما موضوعا للعالي الحقيقي. قال: وأما احتمال اعتبار أحدهما اللي هو الرأي الثالث فضعيف. شلون ضعيف؟ أول مرة نذكر دليله ثم نذكر الرأي. الدليل ما شنو؟ وتقبيح، هاي الواو استئنافية، تقبيح مبتدأ، وتقبيح الطالب السافل من العالي. إذا طلب السافل من العالي المستعلي عليه، هاي المستعلي صفة علما للسافل،
الطالب السافل من العالي، هذا السافل اللي هو مستعلي عليه، على من؟ على العالي. هذا السافل المستعلي على العالي، لا مستعلي صفة للسافل. وتقبيح، من الذي يقبح؟ العقلاء. قبحوا ماذا؟ طلب السافل من العالي. يا سافل، السافل المستعلي على العالي. تقبيحهم وتوبيخهم له بمثل قولهم أنك لم تأمره. هذا نعتبره دليل. يعني شنو دليل؟ هم قالوا لم تأمره، إذن ما صدر من السافل أمر. جوابنا هذا التقبيح والذم إنما هو على استعلاء. هاي إنما هو على استعلاء خبر لقوله وتقبيح. وتقبيح الطالب السافل وتوبيخه إنما هو على استعلاء. لماذا تستعلي؟ أنت لست عاليا، لماذا تستعلي؟ فالتقبيح من هاي الجهة، لا على أمره حقيقة. أمر من؟ أمر المستعلي. لا على أمره حقيقة بعد استعلاء. بعد أن استعلى أمره ايش راح يصير؟ أمر حقيقي. ليش؟ لأنه هذا هو مقتضى الاستعلاء. يعني صدر منه أمران، صدر استعلاء وأمر، والتوبيخ على الاستعلاء وليس على الأمر. وإنما زين قد واحد يسأل لماذا إذن يسمى أمرا ما صدر من السافل؟ لماذا يسمى أمرا؟ وإنما هاي الجواب، وإنما يكون إطلاق الأمر على طلب السافل بعد استعلائه، يكون الإطلاق بحسب ما هو قضية استعلائه، يعني مقتضى الاستعلاء، فما يصدر منه يسمى أمرا. وكيف كان؟ يعني سواء كان التقبيح والذم للاستعلاء أو كان الذم والتقبيح لنفس الطلب، دليل عندنا واضح. ففي صحة سلب الأمر عن طلب السافل ولو كان مستعليا هذا السافل، مع ذلك يصح السلب. وفي صحة السلب كفاية. يعني شنو كفاية؟ على أن طلب السافل ليس أمرا حقيقة، وإنما الأمر الحقيقي هو طلب العالي وليس طلب السافل. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Gracias.